تشرب شاي؟ تعالوا معي نشرب شاي. بدي أعلمكم اليوم كيف نعمل الشاي. أنا مدينة سافرت عليها وارتحت نفسيا فيها وحبيتها. شو دخلك؟ اقعدوا هون، خليكم هون. هلا بناخذ واحدة، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة لحاش. بنحط ظرف الشاي، ناخذ ظرف شاي، تمام؟ ناخذ مي ونصبه. طلع معنا كاسة سكر في الشاي. okay حلو. طلع لي، تمام؟ ايه امتى الأغنية الجديدة؟ شو دخلك؟ والله آسف بس اخذ على لساني كتير قريبة.